صباح الخير البنات، واش راكم؟ بخير ان شاء الله، تكونوا كامل مهنيين، كامل بالصحة والهنا ان شاء الله. صباح الخير والنور والسرور، وصباح كل حاجة شابه على وجهكم الشابين. اليوم جيت نطلع لكم بروتين خفيف ظريف. شوفوا، كان عندي في الليل هذا الروتين مخلط فيه شوية في الليل وفيه شوية النهار. في الليل كانوا جايين عندي حباباتي، صورت لكم هكا قاعدة خفيفة ظريفة. ومن بعد الصباح كنت نخمل في الحالة ثاني باش نروح لدارنا. كما هذا كامل كان البارح، واليوم ان شاء الله الاربعاء راني رايحة لدارنا. شوف، هذه كنت سيقت اكيد، خملت، مسحت la poussière وجدت الحالة. ومن بعد قالت لي صاحبتي، قالت لي راني جاية، ايا قلت لها مرحبا بك. فرحت بهم الدنيا، من نقولها حبيبتي نورتيني وشرفتيني. واكيد كما تعرفوا راني رايحة، كما قلت لكم في ال live، راني حنعيد في دارنا parce que ال monsieur ما كاشو، ايا قلت لهم نعيد في دارنا. هنا البنات كما كنتوا تشوفوا كنت مع الحوايج، الناس تفطر وانا ننشر في الحوايج. عملكم المغرب وانا ننشر في الحوايج. كي كملت من الحوايج حبت، كما كنتوا تشوفوا la poussière راهي دايرة حاله، قلت نخمل داري très très bien باش كي نروح نهار نجي ما نجيش direct للشغالات نجري، نجي نلقى يعني الحالة ناقصه شوية، ما نبداهاش من الباب. مع انه la poussière ولا غير ما تمسحيها 2 jours 3 jours تلقايها 2 jours، ولا غير من غدوه كي تلقايها بدات ترجع هبال اكثر من ما كانت. ولكن انا قلت نقص عليها باش ان شاء الله نهار نجي من انا. شوفوا البنات، نهار نمشي في الطريق ما نحبش نجي direct نخدم، نحب نجي نقعد. وان شاء الله يجي المسيو على خير، قولوا امين. ان شاء الله يا ربي، ربي يجيبو على خير، ان شاء الله يوصل بخير. هذيك تما نروح نعيد في دارنا. اذا طاح العيد بالسبت ما نجيش حتى ب3، واذا طاح بالحد ما نجيش حتى يجي ال monsieur. Même بنتي تقرا، بصح ما نبعثهاش تقرا حتى يجي باباها ويديها تقرا. décidé ت نروح نعيد في دارنا ونريح شوية يامات في دارنا حتى يجي المسيو ان شاء الله بخير وعلى خير. هنا كنت نخمل في الصالون، كنت نمسح في la poussière تاني في الصالون. قلت لكم la poussière تغمضي عين تفتحي عين تلقاي la poussière دايرة الراي. هاي البنات، امسحي ولا قعدي. وهنا chambre تي كنت خملت، درت لها شوية معطر هكا في الشباب باش تقعد toujours ريحه chambre تك شابه، خملتها. وهنا البنات كانوا جاو عندي حباباتي في صاله التراويح هكذا كانوا جاو، حطيت لهم هنا قاعدة خفيفة من الحلويات يعني اللي كنت درتهم في العيد. والله غير شرفوني، فرحت بهم الدنيا الدنيا الدنيا، من نقول لكم فرحت بكم الدنيا. ولكن يا البنات رحت لعبتها شطارة، طحت عليا الرجل البارح، شربت لاتاي عبالكم من دوكا دوكا هكا كيما رانا اليوم الاربعاء مازال ما رقدتش غفه، مازال ما رقدتهاش يا البنات من البارح وانا فطنة وانا حيه. المهم معليش، هذيك انا ماذا بيا على الاقل كي قعدت كيما يقولوا فاطمة وجدت الكاطو. اكيد انا كنت الكاطو درتو لدارنا، قلت لكم كان عطالي خويا دراهم، قال لي زهره ديري لنا الكاطو، درت لهم الكاطو. هذيك هي وجدتو البارح، عمرتو في les boîtes باش نديه. انا كنت نوريهم في حوايجي تاع العيد البنات. قلت لكم هنايا كنت نوجد، قلت لكم كيما رقدت هذيك في الليل صليت الحمد لله واش كتب ربي سبحانه. ومن بعد الصباح نوض اكيد للحالة، عاودت نشاف خفيف، ما صورتش معكم اكيد، انا ما نقدرش نصور معكم في التزرزيق. عاودت نشاف خفيف وجمعت الكاطو درتو في les porte-manger باش نديه معايا. هنا قلت لكم البنات هذا لاتاي دار رايو فيا يا البنات، دار رايو، مازال ما رقدت لدوكا. اليوم رمضان يدير رايو فيا. المهم شوفوا البنات، هنا نجمع الطابله ديالي، كنت الكاطو جمعته خبيته. انا نجمع الطابله باش نروح نغسل المواعن باش نشوفهم اكيد ونخبيهم. قلت لكم نحب نهار نروح لدارنا نحب نخلي دنيتي تولول بالنقا، نحب نهار نجي ما ندير والو، نجي نتكسل برك. وهنا البنات اكيد راني نغسل في المواعن، فوت نحيهم هذاك لاتاي تاع الجو، فوت نحيهم باش من بعد ندير لهم تغوينه. وفي الاخر كامل البنات راح نشارككم في حوايجي تاع العيد. قولوا لي واش رايكم فيهم، اذا شابين ولا ماشي شابين. وقلت لكم البنات انا راح نروح نعيد في داري، مع انه بنتي ما حبتش تروح، قالت لي نعيد هنايا parce que يجوا عندي صحاباتي. بصح انا طلعت حبت طلعت عندي واحد ال 3 jours وانا نقول له المسيو غدوه راح بعد غدوه ما تقراش نروح لدارنا. يقول لي في الاول قال لي même هو ما تروحيش، بالك نجي، بالك غدوه نجي، بالك بعد غدوه، بالك نهار premier jour تاع العيد نجي. بصح من بعد كيف تاكد لي باللي ما يجيش حتى بعد العيد واحد 3 jours ولا 4 jours ولا ما نعرف شحال. هي قلت له والله كابتي ولايتي حنونتي عيدي في دارنا مع ماليا. هيا كيما راكم تشوفوا نكمل معني، نروح قلت لكم نعاود نضربها حاشاكم الشاف خفيف. ونروح نجمع كاوتي باش العشية نروح، parce que نهار الخميس الحمد لله قالوا لهم ما تقراوش. هاي البنات كابتي وكابت بنتي كنت جمعتها، اكيد كنت فت فيها الصباح جمعتها، جمعت لها حوايجها تاع العيد، جمعت لها واش تلبس تما ماشي تاع العيد، يعني واش نلبسوا اليومات الاولين. وانا البنات هام ليك الجبات اللي شيتهم مع الماكياج، اكيد ما ننساوهش البنات هذا عيد. هاوليك انا الماكياج اللي نستعملو، وهاوليك البنات غيسيل اللي toujours نقول لكم ديروا عليه capture يا البنات parce que تحتاجوه روعه، يمشط لكم رموشكم c'est très très bien. وهنايا يمشط لكم رموشكم مليح مليح مليح. وهنايا هذيك هي ال parfum déodorant، اكيد lisseur البنات parce que حنصبغ شعري، ايه حنصبغ شعري البنات ما قلت لكمش. وهذه شوفوا الجبة البنات اذا كانت سخانه، ما انه راه البرودة في الدار ما حتى تكون سخانه برا، بصح في الدار غير البرودة. شوفوا اذا كانت سخانه راح نلبس هاد الجبة تاع ال kabyle ولا اللي راهي قدامها، بصح اذا كانت البرودة non راح نلبس هاد القرونه هادية. شوفوا parce que هو شوفوا القماش تاعك شغل يبان لكم ثقيل، هي والله غير خفيفة، و les manches ديالها شوية في العريان تسمح حتى تكون سخانه نقدر نلبسها. شوفوا البنات انا وريت لكم هكا على الخفيف خفيف ظريف. انا كيفاش نخلي حالتي، نخليها نقية انا parce que دوكا تخرج بنتي من المسيد نمشيو نروحو، نخلي حالتي نقيقيه. قلت لكم باش نهار نجي ما نعيش في الحالة. هذيك البنات انا كنت راني نجمع في الكابة ديالي. واش نقول لكم البنات، استناوني في فيديو مقبل ان شاء الله.